السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا ايوب.جي. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي الثانية من درس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال موديل اناليز 2. دونك كنا درنا البارتي 1 على انتروداكسيون جينيرال ديال هذا الكور هذا. ان شاء الله غادي نخليها لكم في الديسكريبسيون، سيروا شوفوها. يعني درنا فيه الحوايج اللي خصهم يكونوا لي باز ديال هذا الكور هذا. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا انواع ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال وطرق الحل ديالها، لي تيب دي زيكواسيون ديفيرونسيال اي لي ميثود دو ريزوليسيون. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله هذا الفيديو هذا نحاولوا نوصلوا هذا الفيديو هذا 100 لايك باش ان شاء الله يطلع هذا الفيديو للدراري الاخرين. كل ما كديروا لي لايك بزاف كل ما الفيديو يعني كيستافد منه الماكسيموم ديال الدراري. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو بروميير تيب ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. اذا ايكواسيون ديفيرونسيال du premier ordre. هذا هو اول نوع ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله كيفاش الحل ديالها، وغادي نتعرفوا مزيان ان شاء الله. في الاخير غادي يكون مثال. اذا اول حاجه غادي نكتبوا ديفينيسيون ديالنا. ديفينيسيون شنو كنقولوا une équation différentielle du premier ordre وكاين اللي كيسميها عفوا équation différentielle à variable séparable، ولكن معروفين يعني الاسم الشائع هو premier ordre. toute relation دو تيب، يعني هي كل عبارة دو تيب y بريم كتساوي j دو y فوا f دو x. يعني الشقاق الاول ديال y كتساوي واحد الفونكسيون ديال يعني الفاريبل ديال y مضروبه في واحد الفونكسيون ديال x. وغادي نقول لكم واحد الحاجه، يعني هاد يعني ملي تشوفوا y يعني y راها y دو x. غير يعني في التمارين ما غاديش يبقى يكون y دو x، ولكن هي راها y دو x. يعني غير باش اختصار كيديروا y. مزيان، هي une équation différentielle du premier ordre toute relation de type y' كتساوي j دو y فوا f دو x. يعني اي ايكواسيون ديفيرونسيال فيها الشقاق الاول يعني واحد فونكسيون j دو y فوا f دو x كتسمى une équation différentielle de premier ordre. اذا دابا غادي نشوفوا يعني الحل، الطريقه ديال الحل ديالها. مزيان، دابا ان شاء الله غادي ندوزو الطريقه يعني الحل ديال هذه المعادله التفاضليه، وفي الاخير ان شاء الله غادي نشوفوا مثال. اذا l'ensemble مجموعه l'ensemble des solutions، مجموعه حلول de cette équation c'est l'ensemble des fonctions y avec j de y، avec هذه j de y في الاول شنو كنديروا j de y différent de 0 باش نحلوا هذا النوع من لي زيكواسيون ديفيرونسيال. en premier lieu كنسيبوزيو j de y différent de 0. حنا غادي نشوفوا علاش différent de 0 et les solutions singulières de j de y est égal à 0. ملي كنقولوا j de y est égal à 0 c'est-à-dire بين قوسين
لي racines de J de Y. صافي J de Y غتكون en fonction de Y. J en fonction de Y. J est en fonction. مزيان. غادي نشوفوا هاد القضيه علاش J de Y différent de 0. ناخذوا هاد ليكواسيون ديالنا. عندنا Y بريم كتساوي J de Y fois f de x. مزيان. دابا في التمارين كيكون الكيسيون مطروح دو فاصون. كاين دو فاصون ديفيرون الكيسيون كيكون مطروح. يا اما يقول لك ريزودر او لا انتيغري ولا ريزودر ليكواسيون ديفيرونسيال. انت في واحد الايطاب ضروري خصك تقسم على جي دو ايغريك. يعني ايغريك بريم غتقسم على جي دو ايغريك وغتبقى لك هي اف دو اكس ناي. يعني غتقسم لي زيكس بوحدهم والايغريك بوحدهم. باش انتيغري هاد لي فونكسيون هادو خاص يكون واحد الشرط لان هادي ديفيرون دو زيرو. ملي كتقول بانها ديفيرون دو زيرو كيمكن لك تقلب على ايغريك. ملي كدير جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو كتقلب على لي فونكسيون ايغريك. حنا غادي نشوفوا مثال مزيان. ولكن حنا خصنا يعني اون جينيرال ماشي غير جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو. باش نحيدوا هاد الكونترانت هادي كنديروا جي دو ايغريك ايتيغال زيرو وكنشوفوا داك لي سوليسيون سينغولير. دونك علاش كناخذوا جي دو ايغريك ايتيغال زيرو باغ اكزومبل. المهم كاين لونسوم دي سوليسيون هي جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو كنقلبوا على ايغريك وكنقلبوا لي سوليسيون سينغولير دو جي دو ايغريك. يعني كنقلبوا على لي غاسين ديال جي دو ايغريك. مثلا غنعطيكم واحد المثال مثلا عندنا ايغريك بريم. صافي هذا مثال اكزومبل. مازال ما خدمنا الاكزومبل ديال هذا المثال هذا. ايغريك بريم كتساوي ايغريك او كاري موان 3 ايغريك بلس 2. صافي مزيان. دابا هذه الا جينا نعملوها يعني ايغريك بريم هذه سيون بولينوم دو دوزيام دوغري. الا جينا نعملوها تجيك هي ايغريك موان 1 عمل لي ايغريك موان 2. صافي هنا 1 راه غاسين ديال هاد. يعني باش نلقاو لي غاسين ديالو كنديروا هادي كدير ديفيرون دو زيرو. يعني 1 راه غاسين و 2 راه حتى هو غاسين. مزيان. الا مشينا دابا نعوضو بواحد هنا. الا درنا شي واحد زيرو واحد الا عوضنا هنا يعني غادي يخرج لنا زيرو. يعني في الحاله الاولى الا عوضنا بواحد غادي يكون كيحقق ولا عوضنا بجوج كيحقق. اذا شنو كنقولوا 1 et 2 sont deux solutions singulières ولا particulière ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. صافي هادي باش كنقلبوا على لي سوليسيون سينغولير. مزيان. مين كنبغيو نقلبوا على ايغريك كنسيبوزيو بلي ان هادي ديفيرون دو زيرو. يعني ايغريك ديفيرون دو 1 اي ايغريك ديفيرون دو 2 وكنديروا الكومبينيزون بين هاد جوج ديال لي سوليسيون باش كيعطينا لو سوليسيون جينيرال. صافي دونك هذه هي كانت انتروداكسيون جينيرال على هاد التيب ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. حاولنا يعني نطولوا شويه باش تفهموا. اذا كانت عندك ايكواسيون ديفيرونسيال من هذا النوع هذا كتسمى اون ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. ولونسومبل يعني الطريقه ديال الحل ديالها في اول حاجه يعني كنسيبوزيو ان جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو باش يمكننا نانتيغريو باش يمكننا نبحثوا على ايغريك اللي هي ايغريك اللي كتساوي هي ايغريك دو اكس. صافي ايغريك اللي كتساوي ايغريك دو اكس كنرمزوا لها بايغريك. ولكن حنا كنقلبوا على السوليسيون يعني كيلكونك جي دو ايغريك. وبالتالي باش نحيدوا هاد ديفيرون كنسيبوزيو عاوتاني كنديروا جي دو ايغريك ايتيغال ا زيرو. وبالتالي كنجمعوا الحلول ديال هادي والحلول ديال هادي وكنجمعوا كنحصلوا على سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. اذا دابا غادي نشوف ان شاء الله واحد الاكزامبل ديال هاد الفقره هادي
ديال هاد الفقره هادي اكزامبل اولا اكزرسيس. اكزامبل 1 قال لك résoudre la intégrer cette équation différentielle اللي هي équation 1 هي y بريم كتساوي y بريم égale à y. يعني résoudre ولا intégrer l'équation différentielle هي chercher y اللي هي y دو x. صافي مزيان. اذا ان شاء الله غادي نشوفوا غادي نطبقوا داكشي اللي شفنا دابا في الدرس، وغادي ان شاء الله نحاولوا نحلوا هذا. اذا ان شاء الله غادي نخدموا هذا ليكزامبل هذا اللي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش الميثود ديال الريزوليسيون ديال هذا النوع من ليكزيكواسيون ديفيرونسيال، واللي هو يعني ساهل ماشي شي حاجه. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا هي هذه y بريم ايتيغال ا y. وخصكم تعرفوا دائما يكون في بالكم بان y اللي هي y دو x، يعني دائما y راها واحد فونكسيون غادي تلقاوها بدلاله x. صافي. وخصكم تعرفوا بان y بريم حتى هي y بريم شنو هي y بريم؟ كنديروا الشقاق، يعني الشقاق ديال ديك الفونكسيون y دو x على الفاريابل شنو هو x هو دي دو x. صافي. وبالتالي هي دي دو y سور دي دو x. دونك دي y بريم هي دي دو y سور دي دو x. باردون. مزيان. دابا هنا شنو غادي نديرو؟ غنديرو عندنا هنايا عندنا y بريم y بريم شنو كتساوي y. صافي. مزيان. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نجيب y بريم نقسمها على y. دونك هي y بريم سور y كتساوي 1. مزيان. داكشي علاش كنقول لكم هذه بعدا قبل ما نبداو في الطريقه هذه هي y بريم كتساوي جي دو y فوا اف دو x. اف دو x هي 1. اف دو x ديرو هنايا اف دو x هي 1 جي دو y هي y. صافي. اف دو x عندها 1. صافي. غنشوفوا في المثال، يعني الا درنا شي تمارين ان شاء الله غادي نشوفوا بزاف ديال التمارين في هذا النوع هذا. المهم وهذا كافي، هذا المثال هذا كافي في هذا البارتي هذا، المثال هذا كافي. اذا الا درنا y بريم سور y جي دو y هي y. اذا شنو في الاول كنقولوا بان جي دو y ديفيرون دو زيرو، يعني هنا y خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. باش نديروا هذه y بريم غادي نعوضوها باش دائما خصكم تعرفوا هذه y بريم هي دي دو y عفوا دي دو y سور دي دو x. اذا هي دي دو y، ها هي دي دو y سور دي دو x. صافي. سور y اللي هي هنا y دي دو x كتساوي 1. صافي. هنا دي دو y سور y دي دو x نديوها لهيه، ها هي دي دو x لتحت تولي هنا دي دو x. صافي. دائما خصكم تعرفوا بلي ان الهدف من هذا غيزودو داكشي هو نبحثوا على y. مزيان. باش نبحثوا على y هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو انتيغرال. اذا هنا غندخلوا لانتيغرال، هنا لانتيغرال. صافي. اذا لانتيغرال دي دو y سور y تساوي لانتيغرال دي دو x. غنزيدو نبسطوها باش تبان لكم مزيان. لانتيغرال ديال 1 على y دي دو y كتساوي لانتيغرال ديال دي دو x. صافي. هذه y 1 على y دي دو y هذه راه هي y بريم، هي y بريم هذه لا درتوها هي y بريم. صافي. هذه شنو هي الإيلين ديال y، هي الإيلين ديال الفالور ابسولي ل y، يعني الشقاق ديال عفوا لانتيغرال ديال 1 على y دي دو y ماشي هي الإيلين دو y. حنا دابا ما عارفينش لي بورن ديال لانتيغرال، بالتالي كنديرو الفالور ابسولي كتساوي دي دو x. هذه لانتيغرال كان انتيغريو بالنسبه ل y، وهذه كان انتيغريو بالنسبه ل x. هنا شنو عندنا 1. صافي. الا درتو هاد لانتيغرال هادي راه ساهل، هو x ياه، ولكن ما عندناش لي بوغ، غنديرو كونستون حيت واحد كونستون نديرو لا كونستون 1 سي 1. حنا خصكم تعرفوا بلي ان حنا كنبحثوا على كنبحثوا على إيلين على y. اذا خصنا ندخلو باش نلقاو y على الاقل خصنا ندخلو الاكسبونونسيال. دخلنا الاكسبونونسيال هنا
اذا تجينا هي الفالور ابسوليت ايكغيك هي الاكسبونونسيال ديال اكس بلس سي 1. ها ونطبقوا هذه القاعده. الاكسبونونسيال ديال اكس بلس ايكغيك هي اكسبونونسيال ديال اكس فوا اكسبونونسيال ديال ايكغيك اللي هي ايكغيك كتساوي الاكسبونونسيال ديال سي 1 فاش اكسبونونسيال ديال اكس. صافي. هذا اكسبونونسيال ديال سي 1 سي 1 اي كونستانت. الاكسبونونسيال ديال كونستانت سي كونستانت، يعني هذه كونستانت بيتا مثلا بيتا، ولكن اكسبونونسيال عمرها كتساوي زيرو. يعني هذه ليش كنسمي الار ايطوال بلس. صافي. ودائما ايكغيك ديفيرون دو زيرو، ايكغيك ديفيرون دو زيرو في هذه الحاله هذه مازال في ايكغيك ديفيرون دو زيرو. اذا الفالور ابسولي ديال ايكغيك كتساوي بيتا اكسبونونسيال دي اكس افيك y différent de 0 و بيتا كنسمي الار ايطوال بلس. صافي. ها الحد الان دابا حنا خصنا y، ما خصناش الفالور ابسولي ديال y. صافي. من بعد يبان لكم هادشي ساهل. تبعوا ان شاء الله معايا السلسله كامله من الفيديوهات كاملين، ان شاء الله غادي تفهموا لي زيكواسيون ديفيرونسيال. مساله وقت. اذا دابا حنا خصنا y شنو غنديرو؟ غنديرو بلس موان بيتا اكسبونسيال اكس هنايا y بيان سير ديفيرون دو زيرو، و بيتا كنسمي الار بلس ايطوال. هادي بلس موان بيتا حتى هي راها كونستانت، ولكن بيتا كنسمي الار ايطوال بلس. صافي. ايطوال بلس ها انت هادي غادي نسميوها لاندا، بعدا غادي نسميو واحد كونستانت مثلا لاندا. صافي. شنو عندنا بلي ان بيتا كنتمي لياش؟ كنتمي لزيرو، من يعني بيتا من هنايا عندي زيرو، دونك كنتمي لزيرو لهنا، يعني زيرو بلس لانفيني. دابا موان بيتا عندنا موان بيتا، اذا حتى هي غتكون ياش مناش العكس ديال هادي، يعني حتى هي موان زيرو من هنا لهنا. اذا الى درنا الاتحاد هي هاد الشيء هذا مع هاد الزيرو هنايا. اذا y كتساوي لاندا اكسبونونسيال ديال اكس افيك y ديفيرون دو زيرو بيان سور، و بيتا كنسمي الار ايطوال. دونك هادي كاين اللي نعاودوها باش تفهموها مزيان. ها نتوما عندنا نديرو هنا داك صافي. عندنا هنا زيرو باش تفهموها مزيان. قلنا بيتا في الاول بيتا كنسمي الار ايطوال بلس. ار ايطوال بلس شنو هي؟ يعني هنا مفتوح من زيرو مفتوح، وهذه كامله ممكن القيم ديال بيتا. صافي. هنايا دابا حنا عندنا بلس بيتا موان بيتا. شنو هي موان بيتا؟ هي الكونجيغي، يعني المقابل ديال بلس بيتا اللي هي هنايا غادي تكون هكا زيرو عاوتاني من هنا. صافي. اذا زيرو ما داخلش في هاد الجهه هادي، وزيرو ما داخلش في هاد الجهه هادي. اذا الفا لوندا باردون اللي كتساوي بلس موان بيتا شنو ليش كننتمي لهنا من موان لانفيني لزيرو، ومن زيرو بلس لانفيني، يعني كنساوي من موان لانفيني لزيرو اتحاد زيرو بلس لانفيني، يعني هي ار ما عدا داك زيرو اللي هي ار ايطوال. صافي. اذا نكملوا ان شاء الله. اذا دابا حنا لقينا y. صافي. لقينا y افيك هاد الكونديسيون y ديفيرون دو زيرو. اذا دابا شنو الحاله اللي درنا حنا؟ هي جي دو y ديفيرون دو زيرو. جي دو y في هاد الحاله ديالنا هي y ديفيرون دو زيرو. داكشي علاش y ديفيرون دو زيرو. مزيان. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نبحثوا على لي سوليسيون سانغولير. شنو عندنا y بريم كتساوي y. مزيان. هاد لي سوليسيون بارتيكولير اولا سانغولير يعني من بعد يبقاو يبانوا لكم، يعني غير من الملاحظه. مثلا شنو هو داك العدد كيكون غير كونستانت؟ شنو هو داك العدد اللي كيحقق المعادله؟ فهمتيني؟ هذا هو الكونست الاخر. باش فهاد المثال هذا شنو كنديرو؟ كنبحثوا على لي غاسين ديال هاد جي دو y ديالنا هي y. دونك y قلنا باش كنبحثوا على لي غاسين كنديرو جي دو y كتساوي زيرو، وفي الحاله ديالنا هي y تيكالا زيرو. كنحاول نبسط امكان باش تفهموا مزيان هادشي ما كان. اذا y ديفيرون دو زيرو، دونك y est égal à 0 est une solution
solution singulière de داك l'équation différentielle. صافي solution différentielle. اذا دابا شنو كنديرو؟ يعني خصنا نجمعوا بيناتهم. صافي خصنا نجمعوا بينات هادو، يعني يونيون. الا كانت y ايتيغال زيرو شنو كيعني؟ كيعني بلي ان الا كانت y ايتيغال زيرو شنو كيعني؟ كيعني بلي ان لوندا يعني لوندا اكسبونسيال دو اكس. y شنو هي؟ لوندا اكسبونسيال دو اكس، والاكسبونسيال دو اكس عمرها تكون ديفيرون دو زيرو. ديفيرون دو زيرو يعني شي جوج ديال الجداءات كيساوي زيرو، يعني الاول كيساوي زيرو او الثاني كيساوي زيرو. اذا لوندا كتساوي زيرو. هنا شنو لقينا بلي ان y تساوي زيرو ولوندا كتساوي زيرو. لوندا كنتمي ل ار ايطوال بلس. الا كانت كتساوي زيرو غادي نحيدو هاد الايطوال، غادي تحيد. فهمتي؟ يعني الاتحاد ديالهم. المهم عندنا لوندا هاني زيرو، لوندا ما عدا زيرو. الا كانت لوندا كتساوي زيرو غادي تحيد، يعني لوندا غادي تولي كتنتمي ل ار. و y كتساوي زيرو، y ديفيرون دو زيرو، دونك y يعني هاد y كيلكونك، يعني صافي. اذا دونك la solution générale de cette équation est، اولا باختصار كنديرو solution بوين جي، هي y كتساوي لوندا اكسبونونسيال دو اكس افيك لوندا كنتمي ل r. صافي. y هي فونكسيون بدلاله اكس، يمكن نديرو y ولا y دو اكس. وهاد y دو اكس دائما تلقاوها بالاكسبونونسيال دو اكس. وبالتالي باش نتاكدوا شنو عندنا ليكواسيون ديالنا هي هاد y كتساوي لها، يعني هاد باش تاكدوا هادي خصها تكون كتفيريفي هاد ليكواسيون. الا درتي الشق الاول غتجيو لك هي لوندا اكسبونسيال دو اكس كتساوي y هي لوندا اكسبونسيال دو اكس كتساوي. دونك هادي سي اون سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا. دونك حنا شفنا مثال بسيط ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو هذا اللي كان على ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. دونك حاولت يعني نبسط ما امكن باش كلشي يفهم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونوصلوا ان شاء الله دائما الفيديو اكثر 100 لايك ان شاء الله، باش يطلع هذا الفيديو ان شاء الله للدراري كاملين وتستافدوا كاملين ان شاء الله. وبشويه ان شاء الله غادي ندخلوا في بشويه غادي نطوروا في هذا الدرس هذا. يعني في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا شي حاجه جديده، وبشويه حتى نتمكنوا ان شاء الله من هذا الدرس هذا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو.